السلام عليكم، مساكم الله بخير. اليوم جبت لكم طريقة كيف تشغل موسيقى أثناء تصفح الآيفون أو أثناء تصوير فيديو سناب شات. كل ما عليك تدخل على متصفح سفاري، تكتب هنا يوتيوب، بعدين تضغط اذهب، يطلع لك موقع اليوتيوب. أول شيء هذا هو. قبل لا تضغط على الرابط تضغط على السهم هذا وتختار طلب موقع سطح المكتب، بيطلع لك بالشكل هذا. تروح تضغط الحين على الرابط عشان ما يحولك لتطبيق اليوتيوب. بعدها تروح تكتب الشيلة اللي تبي، مثلا جهد، نقصر الصوت عشان يوضح صوتي. الحين نختار الشيلة، مثلا هذه هي. لو شغلت الحين الشيلة وطلعت من المتصفح راح توقف، ولو سحبت من تحت لفوق وشغلتها ما راح تشتغل. طيب كيف نشغلها؟ ادخل على نفس المتصفح والشيلة موجودة، اضغط على السهم هذا، بعدين اضغط طلب موقع سطح المكتب. بعد ما تضغط على طلب سطح المكتب تروح تشغل الشيلة، بتطلع لك الصفحة بالشكل هذا، تروح تشغل الشيلة عادي. الحين اشتغلت معنا الشيلة، ننتظرها لين تصير زي كذا، نطلع نروح نسحب من تحت لفوق ونرجع نشغلها مرة ثانية. ننتظر شوي، إذا ما نجحت ارجع لنفس السفاري وشغلها، وارجع اسحب من تحت لفوق وشغلها. الحين مثل ما تشوفون شغلها. الجوال طافي وشغال هالشيلة. هذه الطريقة بدون برامج. إذا ما نجحت معك بالمرة الأولى ارجع وسوها مرة ثانية وتنجح معك على طول. لا تنسون الحركة طلب سطح المكتب قبل لا تفتح على رابط اليوتيوب، لأنه راح ينقلك لتطبيق اليوتيوب. تضغط على كلمة طلب موقع سطح المكتب هذه حتى تطلع لك كأنك تتصفحها من اللابتوب. أي استفسار أنا حاضر.